جينا بقى نعمل اكل وحاجات حلوه وكمان ميلك شيك النهارده بالكراميل لذيذ قوي قوي. ايه عاي ده حماس. طب بقول لك ايه يا علي، انت عامه بتساعد مامي في البيت وكده في الاكل؟ اه. بتعمل ايه؟ المحشي. محشي يعني بتلف في المحشي ولا بتعمل خلطه المحشي؟ خلطه المحشي. بتقعد تقلب معاها يعني؟ اوكي. بس ازاي هو ازاي حط دي في الفيش؟ حطينا في الفيش عشان هنعمل دلوقتي الميلك شيك يا ابني. وانت بتساعد ماما؟ لا لا خالص. طب ايه رايك اعلمك حاجه تعملها مع ماما؟ حاجه لذيذه ومغذيه ولطيفه. ايه رايكم نعمل ميلك شيك كراميل؟ ماشي. طريقه لذيذه قوي. بصوا بقى احنا عاملين ايه. ده ايه يا اولاد؟ سوداني. لا ده ايه؟ مكسرات. لا برضو ده بسكوت احنا مقطعينه، فانتوا هتجيبوا بسكوت وتقعدوا ايه تفتفتوا فيه وتقطعوا فيه كده. اه ماشي. بس احنا ايه اوريدي مجهزينه. حلوه قوي. حلوه قوي. نجيب ايه بقى الخلاط بتاعنا؟ ها ونقوم ايه الايه البسكويت. هتحط البسكويت. ادلو البسكويت. استنى بس ايه فكر. مش كله يعني، حط حبه. ها يلا استنى، هو هيحط البسكويت وانت هتحط حاجه ثانيه. ماشي هنبقى ننظف. حلو قوي كده. حلو قوي كده. ممكن حبه كمان بس ثواني. ايوه ماشي. بس شكرا لايد حضرتك. ونحط اللي احنا مش عايزينه تحت. طيب نعمل ايه تاني؟ انا هنحط التلج. يلا حط تلج. حط تلج كده بقى. تلجه حبه كده. اه اي كده. ايوه كام تلجه كده عشان يبقى ساقع وحلو وجميل. طبعا ده تلج فهو ايه ماسك في نفسه. حلو. واحده كمان بس. وانت كمان واحده كمان. حلو قوي قوي قوي. حلو قوي كده. ازاي بس؟ ايوه كده. حلو كده هيخليه ساقع. ماشي. نحط ايه كمان؟ ده ايه ده؟ اللبن. حط اللبن بس خلي بالك وانت بتحط. يلا انا بساعد اهو. يلا. ها آه. برافو. حلو قوي قوي قوي. لبن بسكويت مع لبن. اه مع لبن مع ايه؟ مع تلج لغايه دلوقتي. ونقوم حاطين ايه فوق؟ ده ايه ده؟ كراميل. انا بقى أنا. ماشي حط معلقه. انا خايفه. ماشي حط معلقه كده. يلا حلوه قوي قوي قوي. انتوا اصلا بتحبوا تشربوا ميلك شيك بالكراميل ولا بالايه؟ لا. طب انتوا عارفين ان انتوا ممكن بالموز مفيد جدا، وممكن بقى بدل الكراميل يبقى فيه شوكليت مره، فانيليا مره. عايز تحط انت كمان معلقه؟ اوعى تشغل وانا فاتحه. اوعى. ماشي. طب انا هحط معلقه كراميل كمان عشان يبقى ايه؟ انا هفتح. انت هتفتح ايه؟ ده. استنى بس اقول لكم هنعمل ايه. هنقفل الاول قبل ما نفتح ونقوم متاكدين ان الخلاط مقفول، وبعدين نقوم خلط. حلو كده. حلو. شكرا. حلو. يلا كفايه ولا ايه؟ محضرين ايه بقى هنا؟ محضرين الكوبايات بتاعتنا الحلوه اللي احنا بنحط فيها الميلك شيك بتاعنا، وحاطين فيها حبه ايه؟ كراميل من تحت. شايفينه؟ حلو. هنقوم عاملين ايه بقى؟ صابين العصير التحفه ده. انت بتشرب ايه من غير اه ده حماس. ثانيه واحده. لا ما تساعدنيش وانا بصب عشان ايه؟ بس كده. حلو قوي. ماشي. وهنا افتح. انت ما ساعدتنيش ليه يا علي؟ افتح دي. سوري. ايه بس؟ يلا بس خلينا تحت كده. نحط الباقي هنا. حلو قوي كده. كده حلو. عايزه اشرب. ماشي. هنمسح الدلق في الاخر طبعا. انا عايزه اشرب. ماشي. استنى انت قفلت. طيب حلو قوي. وبعدين بنعمل ايه قبل ما استنى ما تقلبوش. هنعمل ايه قبل ما نقلبه كده اهو؟ هنقوم الاول نرجع دي مكانها. عن اذنك يا استاذ علي ممكن تشيل ايدك؟ علي طعمه حلو؟ طعمه حلو؟ طب سيبه كده لقدام وارجع ورا لورا. سنه لورا. ايوه. ونجيب الخلاط بتاعنا كده اهو علشان الدوشه بتاعتنا. ومهم جدا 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 ان احنا ننظف المطبخ. هننظف المطبخ ايه؟ لما نيجي نعمل الاكل التاني بتاعنا. بس كده احنا خلصنا. نقفله بقى. مامي. ايوه مامي هناك مستنياك تدوقها العصير الحلو ده. ايه رايك؟ حلو. دوق كده. بتعمل ايه؟ تحط ملح. دوق. يلا. حلو. طيب روح ده واقول مامي وهنشوف بقى البنات هنعمل مع بعض ايه النهارده وننظف اللي احنا عملناه ده.